ازاي بقى تتعامل مع الجينزي لانجوج؟ اسمع الجيل ده اكتر ما تتكلم معاه. حتى الكلمات، يعني لما تسمع كلمه جديده اسالهم يعني ايه الكلمه دي. استخدم بعضها بس مش كله عشان ما تبقاش اوفر، يعني عشان تحاول ان انت تابروتش them او انك تتواصل معاهم وتقرب منهم، بس مش قوي عشان هيفقسوك. ولو انت بتعمل حاجه على السوشيال ميديا بتارجت الجيل ده، حاول انك تستخدم اللغه بتاعتهم دي على السوشيال ميديا بتاعتك، بس برضو اجان مش اوفر. اعرف المعنى الصح بتاع كل كلمه، يعني مش كل كلمه هم بيقولوها ينفع تتقال في كل الاماكن. حاجه كده زي الفورمال والانفورمال، هم برضو عندهم بينهم وبين بعض كده حاجات فورمال وانفورمال. في الاخر الجينزي لانجوج دي هي طريقه تفكير مره تانية، مش مجرد كلمات تترص وخلاص. لو فهمتها او فهمت هم بيتكلموا ازاي هتعرف انك تتواصل معاهم، وهتسد الفجوه اللي بيننا وبين الجيل ده، لان في فجوه كده غريبه. الناس دي جات الكوكب وجات الدنيا، وحاجات كتير قوي موجوده احنا بدانا نتعرف عليها متاخر، فمحتاجين نواكب سيكا. واخد بالك؟ سيكا دي برضو من ضمن اللغه بتاعت الجينزي.